السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزرسيس هذا. هاد ليكزرسيس فيه جوج تاع لي كيسيون و لا كيسيون الثانيه فيها جوج تاع لي كيسيون بتيت ا و بتيت بي. هاد ليكزرسيس غادي نحاولوا نابليكيو لا فورميل ولا لا تكنيك تاع الانتيغراسيون بار بارتي ونبداو بلا كيسيون الاولانيه. في لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا بوغ توت ان ابارتي لان اون بوز. دونك اول حاجه باش غنبدا هي سوا ان entier naturel. On a k du n هو l'intégrale de 0 à 1 تاع t à la puissance n fois exponentielle de t d de t. Donc هاد la question je غنحاولو نمونطريو قالو لنا في la question en utilisant la formule d'intégration par partie montrer que. Donc غندير هنا montrons que نحاولو نمونطرو بان الى رديتو بال هاد الانتيغرال هذا راه ديبون دو ان. داكشي علاش درنا هنا كا دو ان. شنو قالو لنا؟ قالو لنا مونطريو بان كا دو ان بلس 1 بلس ان بلس 1 فوا كا دو ان هادشي كامل يقالا او. مزيان. دوكا شنو غندير هنا؟ غادي نمشي نبدا من ديك كا دو ان بلس 1 نشوفوا شحال كتساوي. دونك اول حاجه اون كا دو ان بلس 1 هادي راها سويت دانتيغرال. دونك هنايا الا رديتو معايا البال هنا عندي هنا ان. شنو درنا هنا؟ درنا على بيسونس ان. دونك فيما لقيت انا باش نعوضها دابا غادي نعوضها ب ان بلس 1. دونك غتعطيني لانتيغرال من 0 حتى ل 1 تاع شنو؟ تاع تي على بيسونس ان بلس 1 على بيسونس ان بلس 1. دابا هنا عندي ان، حطينا هنا ان. هنايا دابا بلاصه ان اش غنحط فيها ان بلس 1. دونك غنحط هنا على بيسونس ان بلس 1 وهنا ما كايناش ان. دونك فوا اكسبونونسيال تي دي دو تي. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون اون يوتيليزون لا فورميل دانتيغراسيون بار بارتي. دونك غنمشي نابليكي ديك الفورميل تاع لانتيغراسيون بار بارتي على هاد لانتيغرال هذا. نرجعو لا فورميل تاع لانتيغراسيون بار بارتي. لانتيغراسيون هنايا عندي هنا غير بلا ما تلفو ليا هنا الفاريابل هو تي وهنا الفاريابل في هاد لا بروبريتي هو اكس. بحال اكس بحال ايكغيك بحال زد الله يجيب الصحه والسلام. هنا هاد الفاريابل راه ما كيأثرش في الكالكول. هاد لانتيغرال هذا راه نو ديبون با بداك الفاريابل اكس ولا تي ولا. مزيان. دونك شنو خصني هنا باش ندير بار بارتي؟ دونك هادشي اللي عندي هنايا خصني نكتبو على شكل برودوي تاع دو فونكسيون. عندي هنا اسمحوا لي فيكم، عندي هنا او فوا في بريم. دونك ها هو البرودوي تاع دو فونكسيون. نقدر ناخذ هذه هي الفونكسيون الاولانيه وهذه هي الفونكسيون الثانيه. غيبقى عندي مشكل واحد هو هنايا عندي او فوا في بريم. دونك فينا هي هنايا اللي غناخذها او وفينا هي اللي غناخذها في بريم. نشوف واش ممكن نستعمل ديك البيس. هذيك البيس راه ماشي ابليكابل ديما. نشوفوا دابا نشوف واش ممكن نستعملوها ولا لا. البيس هاد الاش كنقصدو بها هي لا فونكسيون ريسيبروك تاع طونجونت سميتها لارك طونجونت. نتوما اللي بي سي وي سي في تي ما عندكمش دونك ديك ا ديروها بحال ما كايناش. هاد ال كنقصدو بها الين لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. هاد بي كنقصدو بها لي بولينوم. هاد او لا فونكسيون اكسبونونسيال وهاد اس كنقصدو بها لي 3 فونكسيون تريغونومتريك اللي كتعرفوا نتوما اللي هما سينوس والكوس والطونجون. مزيان. هاد البيس اش كتقول لك؟ واخا ندير بعدا هنا اون بوز. درت هنا او دو تي لان الفاريابل عندي هو تي وغندير هنا في بريم دو تي. اش كتقول لي البيس؟ الا رديتو معايا البال راه عندي جوج تاع لي فونكسيون وبجوجهم كاينين هنا. دونك راه ممكن نستعمل البيس. هادي راها بولينوم وهادي راها بولينوم دو دوغري ان بلس 1 وهادي راها فونكسيون اكسبونونسيال. اش كتقول لي البيس؟ فينا هي اللي غناخذها اي وفينا هي اللي غناخذها في بريم. كتقول لي البيس بان دابا شنو عندي بي مع او. شكون اللي سابقه بي؟ هذيك هي اللي غناخذها او
وليكسبونونسيال هي اللي غناخدها في بريم. دونك غناخد او هي ديك الاولى اللي هي بولينوم، دونك غناخدها هي تي على بيسونس ان بلس 1، وغناخد في بريم دو تي هي اكسبونونسيال دو تي امبليك. الا رديتو معايا البال في ديك الفورميل، عندي هنا او دو تي، وشنو غنحتاج لا ديريفي تاعها، غنحتاج او بريم. دونك غنمشي لهادي وغندير ليها لا ديريفي، غتعطينا هنا او بريم دو تي. اشنا هي لا ديريفي تاع هادي؟ هي ان بلس 1 فوا تي. غنمشي لهاد ليكسبوزون وغادي نقص منه واحد، هادي ملي غنقص منها واحد عطاتني على بيسونس ان. مزيان. وعندي هنا في بريم، اشنو غنحتاجو هنا؟ غنحتاجو في. دونك اشنا هي لا فونكسيون ولا شنا هي بارمي لي فونكسيون اللي غنديري فيها وغتعطينا ليكسبونونسيال دو تي، هي ليكسبونونسيال دو تي نيت. دونك في راه هي اكسبونونسيال دو تي. علاش؟ لان الا مشيت ديريفيت هادي بارابور تي غادي نلقى ليكسبونونسيال دو تي. هزو هادي ودو، اشنا هي لا ديريفي تاع ليكسبونونسيال دو تي؟ راه هي ليكسبونونسيال دو تي. مزيان. الوغ نقدر نكتب هنا الوغ دابري لا فورميل دانتيغراسيون بار بارتي اون تخوف كو. غندير هنا الوغ وغادي نابليكي نيشان. يلا غادي نابليكي دابا. شنو غندير هنايا؟ هادوك اللي ما فيهمش بريم، شوفوا شنو درنا هنا. درنا او فوا في، ها هي او، ها هي فوا في. دوك عطاتينا هي تي على بيسونس ان بلس 1 فوا اكسبونونسيال دو تي. منين؟ من 0 حتى ل 1. دابا هذا هو عندي ا وهذه هي بي. شنو عندي في هاد الفورميل هادي؟ كاينه هنا واحد الموا ياك. دونك موا لانتيغرال من 0 حتى ل 1. اشنو غندير هنا دابري هاد الفورميل؟ غندير او بريم. اشنو هي او بريم؟ هي هادي فوا في. من اخر غندير البرودوي تاع هادو، هادشي كامل دي دو تي. نتمنى لحد الان يكون هادشي كامل واضح ومفهوم. دوكا شنو غندير هنايا؟ دابا هادي سهله، غندير ليماج دو 1 بار هاد لا فونكسيون موا ليماج دو 0. شنو هي ليماج دو 1؟ دونك عطاتينا 1 على بيسونس ان بلس 1 اللي هي 1 فوا اكسبونونسيال دو 1 اللي هي او. مزيان. موا ليماج دو 0 غتعطينا هي 0. علاش؟ لان غنعوض تي ب 0 فوا شي حاجه عطاتينا هي 0 موا. مزيان. هاد الموا ها هي. مزيان. دونك لاحظتوا معايا هاد الان بلس 1 راه نو ديبون با دو تي. دونك نقدر نخرجها. غادي نابليكي غادي نابليكي هادي. ملي كيكون عندي شي انتيغرال بحال هكا، هاد لامدا هادي الا كانت ديك لامدا نو ديبون با دو اكس، حيت الفاريابل اللي عندي هنا هو اكس، كتخرجها لبرا. دابا عندي هاد ان بلس 1 راه نو ديبون با دو الفاريابل تاع لانتيغراسيون هنايا اللي هو تي. دونك هذيك ان بلس 1 غتخرج لبرا. دونك غتولي مو ها هي ان بلس 1 فوا شنو؟ فوا لانتيغرال من 0 حتى ل 1. شنو غيبقى لي هنايا؟ تي على بيسونس ان فوا اكسبونونسيال تي دي دو تي. دونك اش لقيت دابا؟ لقيت بان ك دو ان بلس 1 هنايا واحد فوا او غتعطينا هي او، 0 راه مشات، غتعطينا هاد المو ها هي ان بلس 1. وشنو هو هاد الانتيغرال كامل؟ هذا راه هو الانتيغرال ك دو ان، راه هو هذا. بار سويت شنو غندير دابا؟ هاد ك دو ان بلس 1 غنحطها ها هي. مزيان. هاد الموا غنديها لهاد الجهه، هادشي اللي عندي هنايا، عندي مو هادشي. ملي غيمشي لهاد الجهه غيولي بلس، غتولي بلس ان بلس 1 شنو؟ ان بلس 1 ك دو ان ايكال شنو؟ شحال غيبقى لنا في هادشي؟ غتبقى لنا ديك او. دونك هنا لقيت داكشي اللي قالوا لي مونطري في لا كيستيون. هي هادي هي لا بروبريتي اللي قالوا لنا مونطريو، وهادشي صحيح بوغ توت ان ابارتينا ان. علاش؟ لان هادشي كامل صحيح
pour tout n appartient à n. هي هادي. ندوز معكم لا دوزيام كيستيون. Petite a. قالوا لنا vérifier que pour tout x appartient à R ماشي R خصو 0 et moins 1. علاش حيدنا ديك الزيرو و موان 1؟ لأن هاد لي فورميل هادو ولا هاد لي كونتيتي هادو راه إلا رديتو المال هنا عندي إكس في الدينوميناتور دونك خص يكون إكس ديفيرون دو زيرو، وعندي هنا إكس بلس أن في الدينوميناتور دونك خص يكون إكس بلس أ ديفيرون دو زيرو، بمعنى آخر إكس ديفيرون دو موان 1. دونك أول حاجة باش غنبدا هنا سوا إكس أن ريال بريفي ولا سوف زيرو وشنو أخر إي موان 1. مزيان. باش تمونطري هاد ليغاليتي هادي كاين اللي غيبدا من هاد الجهه، كاين اللي غيبدا من هنا غيحاول يرجع الدينوميناتور كوما، غيلقى بالزربه هادي. انا شنو غندير هنا؟ غندير معكم واحد التكنيك اخرى، غنبدا من هادي وغنحاول نوصل لهادي. من هنا لهنا راه كتبان واقيلا ساهله. دونك اون ان على شنو x لو تو فاكتور دو x بلس 1 ايغال، شوفوا معايا شنو غندير x بلس 1 كلشي على x فاكتور دو x بلس 1. الا رديتو معايا البال هنا زدت واحد الاكس، ياك هاد الاكس ما كانش هنا، زدتها دوك اش خصني ندير؟ خصني نقصها. مزيان. وشنو غندير؟ غادي نفرق، غادي نابليكي هاد لا بروبريتي هادي، هاد a moins b على c هنا ساشون كو c ديفيرون دو زيرو غتعطينا راه هي a على c moins b على c. غادي نابليكيها دابا، غنعتبر هذا هو a هذا هو b وهذا كامل هو c. دونك غتعطينا x بلس 1 على x فاكتور دو x بلس 1. هاد الموا ها هي b على c اللي هي x على x لو تو فاكتور دو x بلس 1. غتمشي لنا هاد x بلس 1 مع هاد x بلس 1 غتعطينا هي 1 سور x موا، هو غتمشي لنا هاد الاكس مع هاد الاكس غتعطينا 1 على x بلس 1. دونك انا مشيت من هادي وصل لهادي، يقدر تمشي من هادي وغتحاول ترجع لي دينومي دير هادي فهادي موا 1 فوا x على وغتلقى بالزربه هادي. نقدر ندير هنا الور هادي ايكال هادي. مزيان. نمشي معكم بسيت بي بلا ما نضيع الوقت. Petite b قالوا لنا en utilisant la formule d'intégration par partie calculer l'intégrale suivante. شنو غندير؟ غنحاول ناخذ ورقه جديده باش ولا نكتب غير فهاد. دونك اول حاجه اون l'intégral i هو l'intégral من 1 حتى ل e تاع شنو؟ تاع ln دو x على 1 بلس x لو 2 au carré دو x. مزيان. دونك باش نستعمل الانتيغراسيون بار بارتي شنو غندير؟ قلنا هاد ln دو x على 1 بلس x لو 2 او كاري شنو كيساوي؟ راه كيساوي هي ln دو x فوا 1 على 1 بلس x لو 2 او كاري. دونك اش غندير؟ غناخد هادي هي u وغناخد هادي هي في بريم. مزيان. غندوز دابا غندير اون بوز. غناخد الا رديتو معايا البال هنا في لانتيغراسيون بار بارتي عندي هنا u فوا في بريم، غناخد هذه هي u بريم، هذه هي u وغناخد هذه هي في بريم. شوفوا معايا هادي، شوفوا شنو غندير. هاد الان راه ما هي الا نقدر نكتبها هي 1 بلس اكس بريم. هانتوما تعرفوا علاش كتبت على هاد الشكل هذا. مزيان. دابا هنا شنو غنحتاج؟ غنحتاج او بريم ياك. دوك غنمشي لهاد او وغندير ليها لا ديريفي. لا ديريفي تاع الالين راه هي 1 على اكس. هاد الان راه ما هي الا لا ديريفي تاع اكس. مزيان. يلا شوفوا معايا هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا، هادي راه كتكتب على شكل اف بريم على اف او كار.
اشنا هي اون بريميتيف تاع هادي راه هي موان 1 سور اف. مزيان، دونك غنلقى في دو اكس. يلا شنا هي اون بريميتيف تاع هادي راه هي موان 1 على شحال. دابا شنا هي اف عندي في هاد الحالة راه هي 1 بلس اكس، دونك عطيني هنا 1 بلس اكس. مزيان، دونك غنرجع لانتيغرال اي اللي كيساوي لانتيغرال مناش من 1 تاع او دونك دابري لانتيغراسيون بار بارتي اش غندير هنايا؟ غندير هنا او فوا في، ها هي او ها هي في، دونك هادو غندير ليهم البرودوي او فوا في. دونك ديك او فوا في، هادي او فوا في عطاتيني الالين فوا موان زا، ها هي موان. مزيان، هادشي كامل من 1 حتى ل او موان لانتيغرال من 1 حتى ل او. شنو غندير هنايا؟ كنديرو او بريم فوا في، ها هي كاين هنا او بريم فوا في. او فين هي او بريم؟ هادي هي او بريم فوا في، هادو اللي خرجوا لي هنايا. دوك عطاتينا تما عطاتينا موان 1 على شحال؟ راه كاينه هنا موان، عطاتينا اكس فوا اكس بلس 1. هاديك او فوا في غتعطيني هادشي ديدو اكس. مزيان، شنو غندير دابا؟ غندير ليماج تاع او بار هاد لا فونكسيون موان ليماج تاع 1. دونك ليماج تاع او عطاتينا هي موان الين دو او على 1 بلس او. ها موان تاع القاعده دابري لا ديفينيسيون هادي موان ليماج تاع البور اللي لتحت. دونك عطاتينا موان مع الموان عطاتينا موان تاع القاعده، هاد الموان هادي مع هاد الموان عطاتينا بلس الين دو 1 على شحال؟ على 1 بلس 1. مزيان، هاد الموان تقدر تخرج، عطاتينا بلس لانتيغرال من 1 حتى ل او. ولكن شوفوا معايا هادي شحال كتساوي هادي. دابا هاد الموان مع الموان عطاتني بلس، ديك الموان راه غتخرج عطاتينا بلس. مزيان، ردوا معايا البال هادي غنمشي نعوضها بداكشي اللي مونطرينا في بتيت ا. راه مونطرينا في بتيت ا هاد ليغاليتي هادي. دونك عطاتينا هنا 1 سور اكس موان 1 على اكس بلس 1، هادشي كامل ديدو اكس. هنا غتعطينا موان زان، علاش؟ لان الين دو ا راه هي 1 ومع هاد الموان هي موان زان 1 بلس او. هنا الين دو ا راه هي 0 بلس. مزيان، دابا باش نكالكولي هاد لانتيغرال خصني ندوز لي بريميتيف، هادو راه كنعرفوا لهم لي بريميتيف تاعهم. دونك البريميتيف تاع 1 سور اكس راه هي الين دو اكس، هاد الموان ها هي، وهاد 1. شوفوا معايا هاد الان هادي، هاد 1 على اكس بلس 1 راه نقدر نشوفها بحال هكا، هي اكس بلس 1 بريم على اكس بلس 1، حيت لا ديريفي تاع اكس بلس 1 بريم راه هي 1. وشنا هي البريميتيف تاع هادي؟ هي الالين. ردوا معايا البال علاش درت هنا اكس، لان راه اكس بوزيتيف، حيت اكس كيفاري من 1 حتى ل او. نورمالمون خصني ندير لا فالور ابسولو، حيت اكس بوزيتيف داكشي علاش ما درتش لا فالور ابسولو. موان الين نورمالمون حتى هنا خصني ندير لا فالور ابسولو، ولكن هنا شنو هي البريميتيف تاع هادي؟ البريميتيف تاع هادي راه هي الالين تاع شنو؟ تاع لا فالور ابسولو تاع اكس بلس 1. وحيت هنا اكس كيفاري من 1 حتى ل او، دونك هاد اكس بلس 1 غادي تكون بوزيتيف، داكشي علاش ما غنديرش لا فالور ابسولو. مزيان، ناخدو ورقه جديده ونحاول نكمل الكالكول. دونك لانتيغرال اي غيعطينا هي موان 1 على 1 بلس او. شنو غنديرو دابا؟
غندير ليماج تاع او بار هاد لا فونكسيون كامله موان ليماج دو ان. دونك لا ليماج تاع او غتعطينا هي شحال؟ هي بلس الين دو او موان الين تاع او بلس ان موان ليماج دو ان. دونك غندير موان وهذيك ليماج دو ان غنديرها اونتر بارونتيز غتعطينا فيما لقيت دابا اكس غنعوضها ب 1. دونك غتعطينا الين دو ان اللي هي من بعد عطاتينا زيرو موان الين غنعوض اكس ب 1 غتعطينا هنا 2. شنو هي الين دو او؟ راه هي 1. دونك غتعطينا هنا بلس 1 موان الين تاع او بلس 1 هنا الين دو 1 راه هي زيرو. هاد الموا مع هاد الموا عطينا بلس الين دو 2. صافي نحاول نحبس هنا. دونك l'intégral i est égal à شنو؟ نحبس هنايا نحاول نشوف الا بقى ليا شويه تاع الوقت ان شاء الله نحاول نخدم معكم هاد ليكزرسيس هذا. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.